خبر نزل قلب السوشيال ميديا. ايه اللي حصل بقى؟ اتحاد الكرة يعلن إقالة مسؤول بفضيحة غير أخلاقية، وأنا مش متأكدة هو تم إقالته بسبب الفضيحة الواقعة دي ولا ممكن بسبب حاجة تانية. ايه اللي حصل؟ اتحاد الكرة النهاردة خد قرار بإحالة أحد من المسؤولين في لجنة المسابقات بسبب فضيحة غير أخلاقية متهم فيها. تمام؟ الصبح طلع المحامي أحمد مهران مع موكله اللي انا طبعا اكيد مش هقول اسمه ومش حابه ان احنا نقول اسمه ومش لازم نقول اسمه، بيتهم زوجته اللي برضو مش هنقول اسمها بالزنا مع احد المسؤولين باتحاد الكرة. طبعا الخبر قلب الدنيا، الناس مش فاهمه ايه اللي بيحصل، ده خبر مش عادي. طيب احنا معانا دلوقتي على الهاتف المحامي احمد مهران. يا استاذ احمد. اهلا، مساء الخير يا استاذه اميره. مساء النور. ايه اللي بيحصل؟ ايه الموضوع ده؟ والله انا زيك مندهش ومستغرب من اللي بيحصل. للاسف ظواهر غريبه جدا بتحصل داخل المجتمع، وفي حاجات كتيره جدا خلفتها السوشيال ميديا ومواقع التواصل الاجتماعي، افسدت عقول واخلاق كتير جدا من الناس للاسف داخل المجتمع، لا سيما الشباب الصغيرين. انا جالي احد الشباب كان بعت لي رساله على صفحتي على فيسبوك، صفحه المستشار الدكتور احمد مهران، وقال لي انا عندي قضيه كبيره جدا وقضيه زنا وارجوك اقف جنبي وساعدني وبتاع. يا ابني انا مش فاهم حاجه، طب تعالى لي. فجالي جاب لي فيديو، فلاشه عليها فيديو مدته 43 دقيقه، في راجل وست في علاقه جنسيه بيعاشرها معاشره الازواج. يا ابني مين دي؟ قال لي دي مراتي. مصيبه. طب معلش يا استاذ احمد ثانيه، حضرتك شفت الفيديو؟ شفت الفيديو طبعا، ومعايا نسخه منه. شفته ومعايا نسخه منه، وقدمنا نسخه للنيابه النهارده. الفيديو اللي هو بيقولوا 43 دقيقه ده. طيب وهو بيقول لك ان دي مراته مع احد المسؤولين في اتحاد الكوره. انا ما كنتش اعرف بقى مين الشخص ده، انا ما اعرفوش، يمكن انا مش من المتابعين قوي للكوره فما اعرفوش. فسالته طب ده انا بس معلش سؤال، يعني هو سجل لهم ازاي يعني؟ لا ما انا هقول لك الثانيه يا اميره، بلاش تحفظي على النتائج عشان اعرف اقول لك. اتفضل. انا هقول لك باختصار. هو انا سالته بقى انت جبت الفيديو ده ازاي ومين اللي صور كل ده، انا سالته. فهو قال لي ان هو تعرف الراجل اللي معاها ده؟ قال لي اعرفه، ده انا اللي معرفها عليه. ازاي يا ابني؟ قال لي انا كنت بلعب كوره في الاقاليم وتعرفت على الراجل ده، وكنت بمر بظروف صعبه في حياتي وماديات صعبه، فطلبت منه وكلمته وقلت له انا عايز اشوف شغل لمراتي. وهي بنت عندها 23 سنه. فقال له طيب يبقى تعالى لي وهاتها وانا هشوف لها شغل. راحوا قابلوا الراجل، اتعرفوا عليه، عرفها عليه، وده خد تليفونها وخد التليفون وقال لها كلمي لي على الاسبوع الجاي ان شاء الله هكون شفت لك شغل وتنزلي تشتغل. ايوه. الولد كان عليه ديون وكان ماضي ايصالات امانه وكان عليه دين نفقه، فاتقبض عليه واتحبس لمده 3 شهور غايب عن البيت، محبوس في جنحه في نفقه، في دين نفقه. ايوه. اثناء الفتره دي على كلام الزوج يبدو ان هي اتصلت بالراجل، قالت له ده انا جوزي محبوس، انا عندي مشاكل، انا محتاجه فلوس، محتاجه شغل. فيبدو ان هو قابلها، التقى بيها، الله اعلم ايه اللي حصل. لكن الاسلام بيقول انا بعد ما خرجت من السجن من الحبس 3 شهور وهو مراته متجوزه ومقيمه معاه في البيت. هو كان محبوس في قضيه نفقه بتقول؟ نفقه كان متجوز قبل كده يعني؟ كان متجوز قبل كده وعليه نفقه. متجوز ومخلف بقى قبل كده ولا لا؟ متجوز ومخلف وكان عليه دين نفقه ومحبوس. ايوه. هو اتحبس 3 شهور وخرج. في ال3 شهور دول هو كان غايب عن البيت، ما يعرفش اللي حصل. ايوه. هو فوجئ ان هو في يوم من الايام من حوالي شهرين كانت الزوجه على حد يعني روايته، هو قال ده في الفيديو اللي صوره معايا في مكتبي، ان هو كانت هي في زياره عند اهلها، هو بيجيب حاجه من الدولاب، فالدولاب فيه البوم صور، البوم الصور وقع، ايده خبطت فيه وقع، فبيجيب الالبوم من الارض، وقع من الالبوم حاجه صغيره كده، بيشوف ده ايه، لقاه كارت ميموري. حط كارت الميموري في التليفون، ادي اللي بتجيبه التليفونات والسمارت فون والسوشيال ميديا. لقى فيديو مكالمات مسجله بينها وبين الراجل ده اللي هو بيتهمه. خد الفيديو وهي مخبياه في البيت. وهي مخبياه. هي مين يعني اللي صور الفيديو؟ مين بقى؟ ما نعرفش يعني مين اللي صور الفيديو. الفيديو متصور بكاميرا تليفون، كان متثبت في اوضه نوم، وصور راجل وست مع بعض. الفيديو مين اللي عمله؟ مين اللي صور؟ وهدفه من هل الراجل اللي صور ولا الست اللي صورت؟ هل احد الطرفين صور بهدف ابتزاز الطرف الاخر؟ ربما قد يكون ده ثابت، لكن ده موضوع مختلف عن قضيه اسلام اللي شاف مراته في جريمه زنا مع راجل تاني.
هو مش طرف. هو مجني عليه في دعوى الزنا. هو راح لاهل مراته وقال لهم شوفوا المجرمه، بصوا الفيديو، شوفوا بنتكم بتعمل ايه. قالوا له فين؟ طب هي فين؟ خبوها عنه، وما زالت بقالها شهرين هاربه ومستخبيه وهو مش عارف يوصل لها. يعني الموضوع ده بقاله شهرين هو مكتشفه وبيحاول يوصل لها. خلال الشهرين دول هو حاول يوصل لها ويدور عليها. بيقول لي انا كنت بدور عليها يا هقتلها يا اما انا هنتحر واموت نفسي. ايوه. طب يا ابني انت غرضك ايه؟ قال انا عايز ارفع قضيه زنا. عمل لنا توكيل وجاب الفلاشه وكتبنا البلاغ ومضى عليه وبدانا في اتخاذ الاجراءات القانونيه، شغلنا كمحامين. هو اللي روى الروايه اللي انا بحكيها لحضرتك دي. واجه هو المسؤول في اتحاد الكوره ده؟ واجهه هو؟ حاول يواجهه باي شكل من الاشكال؟ قال لي ما هو انا سالت السؤال ده وكانت الاجابه بالنسبه لي هي اللي خلتني اقف جنبه. قال لي دول ناس كبار ومهمين ومسؤولين وانا مش قدهم. انا عايز حد يقف جنبي، انا ماليش حد. قلت له يا ابني ما فيش حد في مصر فوق القانون. احنا في دولة قانون ودولة مؤسسات، والقيادة السياسية بتحارب الفساد في كل مكان. ايوه. بلدنا ما فيهاش حد فوق القانون، لا وزير ولا غفير. وانا جنبك ومعاك وفي ظهرك لحد ما تاخد حقك. الفيديوهات اتصورت وبالفعل خدته وطلعنا النهارده على النيابة وبشرعنا في اتخاذ الاجراءات القانونية في دعوى الزنا. انا فوجئت بعد كده ان صدر قرار بقى من المجلس من الاتحاد او بيقال اسمه ايه، لكن هو ثابت في الفيديو موجود. انا باين هو باين في الفيديو. اكيد هو اللي واضح بالنسبه لي. انا هو تم تسريب الفيديو ده لان انا سمعت ان تم تسريبه. ده حقيقي؟ بصي يا استاذه اميره الموضوع ده مهم جدا، وخليني اقول لك فيه مفاجاه. اي حد في مصر يقول لك ان معاه الفيديو ده كذاب. انا لا يمكن الفيديو ده يطلع من عندي ولا من مكتبي. انا ضد التشهير والاساءه وده، وربنا امر بالستر، وانا لا يمكن يطلع من عندي. طب وهو ممكن يكون طلع من قبل كده، ما الموضوع بقاله شهرين. من عندي احمد هو اتحاد الكوره هو اقاله بعد ما الفيديوهات اتسربت. ما اعرفش. ما هو اتحاد الكوره تيقن منين ان هو مدان؟ وفي مواقع النهارده اعتقد نشرت القصه من قبلها وكانت عارفه تفاصيلها كلها. انا قريت من شويه للاستاذ محمد غنيم اللي بيكلمني، صح؟ طبعا يا استاذ احمد. ازيك يا استاذ محمد؟ الله يخليك. انا قريت من شويه لينك في احد المواقع ان المسؤول ده بيرد وبيقول ان الفيديو ده من شهر فبراير والهدف منه ابتزازه، لكن ما انكرش وجود الفيديو. يعني الفيديو موجود واتسرب. انا سامعني انا بقول ايه؟ انا بحاول استنتج. هو بيقول لك حتى لو اتسرب وهو ما اتسربش من عنده. تمام. هو بقاله شهرين الفيديو ده موجود، وحتى لو تم تسريبه طبعا حضرتك انا عارف امانتك يعني يا استاذ احمد، عارف امانتك ان يعني انت انا بص، ده انا ممكن انا اللي اموت نفسي. تخيل بقى ما يطلعش من عندي. انا ضد التشهيد والاساءه، ولا يمكن لا يمكن. انا عايز اقول لك صحفيين مصر قالوا لي سكرين صوره، قلت لهم مش عندي. انا قدمته للنيابه، اللي عايز يقدر ياخد حاجه من النيابه ياخدها، ياخده من الواد لو هو يقبل. انا هو حر، انما من عندي انا مستحيل. ولذلك انا طب انا عايز اسالك سؤال يا استاذ احمد. هو المسؤول ده كبير قوي يعني في اتحاد الكوره؟ مسؤول كبير يعني جدا؟ والله هم بيقولوا ان هو رئيس لجنه المسابقات في القسم الثاني والثالث، والمشرف العام على الكوره في القسم الاول والثاني والثالث، والمشرف العام على الكوره النسائيه في مصر. بيقولوا، الله اعلم ان كان ده حقيقي ولا لا، لكن انا مش متابعين الكوره فما عنديش معلومات كافيه. طب اكيد لما حاجه زي كده بتظهر بيقوم بقى جاي كم بلاغات بعدها كمان، تلاقي بقى ناس ثانيه اشتكت ده عمل. اتفضل. بمناسبه اللي انت قلتيه ده انا هقول لك حاجه في منتهى الخطوره. انا في ناس بيتصلوا بيا يبعتوا لي رسائل بيقولوا لي ان انا فتحت لهم الباب انهم هيتكلموا وهيبعتوا لي عن حاجات ثانيه تخص ناس ثانيين واعضاء ثانيين في ذات الكيان. يخص ناس ثانيين ومين؟ يخص اعضاء ثانيين وناس ثانيين داخل ذات المؤسسه او ذات الكيان. اتحاد الكوره. فضايح وتحرش وجرائم جنسيه وصور وفيديوهات وحاجات. انا لسه ما شفتش حاجه، لكن بيقولوا ان في حاجات. من نفس الشخص ولا من ناس ثانيه في اتحاد الكوره؟ لا مش من نفس الشخص ده، لا ناس ثانيين. مش من نفس المتهم ده، لناس ثانيين. حد بعت لك حاجه ولا بس بيقولوا هنبعت لك؟ لا الناس بعتوا لي ان هم عايزين يجوا لي عندهم معلومات، لكن صح ده ايه؟ انا ما زلت مستني لما اشوف واعرف واتاكد مين وفين. هقول لك وهقول للنيابه وهقول للناس، ومش هنخبي على حد ابدا. بينتهك حرمات البيوت وحرمات الستات في غياب ازواجهم.
تمام، بس هو انت يعني هو الموضوع مؤكد، يعني هو الفيديو موجود في النيابه والفيديو صح والموضوع مؤكد، فاكيد هيبقى فيه اجراءات بعد كده اعتقد انها هتكون قويه جدا. يعني احد المسؤولين في اتحاد الكوره سالني وكلمني في الموضوع، فقلت له انا بصراحه ما اعرفوش، فقال لي هو في مواصفات 1 2 3 وعامل جراحه معينه وقطع بتر في جزء من اعضاء جسمه، فشفت الفيديو جزء من قدمه، فقلت له فعلا هو لقيته هو فعلا يعني هو الزوج مش عارفه، ما كان عارفه اصلا، ما هو عارف هو مين، شو لا عارفه من قبل كده. الزوج ما قاليش المعلومه دي، انا ما اعرفوش، انا كنت بحاول اتاكد قبل هو الزوج ما يعرفش ان هو كان شغال في اتحاد الكوره الراجل ده؟ لا هو عارف، لكن ما اعرفش هو يعرف موضوع انه قاطع حاجه في قدمه ولا لا، انا ما اعرفش، ما قاليش. هو قال لك الزوج قال لك انه ده شخص مهم في اتحاد الكوره، صح؟ بس لما قال لي بقى انا بدات اسعى اني ابحث هل فعلا كلام الولد ده صحيح ولا لا، هل فعلا ده حد في اتحاد الكوره ولا لا، وبحثت ولقيت انه هو، ودورت وجبت فيديوهات واخبار من على السوشيال ميديا، من على جوجل، من على اليوتيوب، شفت فيديوهات، ده يا ابني قال لي هو ده. والزوجه ما زالت مختفيه، ما زالت هربانه. طيب ماشي. انا عايز اقول لك حاجه مهمه جدا، اتفضل. وان الاوان ان احنا نرد على ده، لان ناس كتير محتاجه تفهم ده. ايوه، احنا الفتره اللي فاتت، ويمكن انت متابعه شغلنا، واحنا كان في بينا تواصل قبل كده، اشتغلنا في اكتر من 50 قضيه زنا لرجاله اتهموا زوجاتهم بالزنا، والحمد لله جبنا لهم كلهم براءه، لانهم فعلا كانوا براء من هذه التهم. أيوة. وكان في ظلم وبهتان ضد الستات دي، ابتلي عليهم. أيوة. ورجالتهم اتدلوا عليهم بالباطل واتهموهم بالزنا، وربنا وفقنا وجبنا لهم براءه. أيوة. لانهم كانوا فعلا براء، لكن لما ثبت قدامنا بدليل قاطع ان في ست مدانه، وقفنا مع الراجل، يعني احنا موجودين مع صاحب الحق. طيب. سواء كان راجل او ست، لو ست مظلومه هنقف معاها، ولو راجل صاحب حق زي الواقعه اللي احنا فيها هنقف معاه. يا استاذ احمد، حضرتك بتقول في فيديو، والفيديو في النيابه، يعني موضوع خلصان. يعني موضوع يعني صوت وصوره وفيديو، وفي منه اجزاء بيقال انها اتسربت، ف يعني الموضوع يعني خلصان. يعني هنتابع معاك الجديد اكيد، ونشوف ان شاء الله ايه اللي هيحصل. بشكرك جدا الاستاذ المحامي احمد مهران اللي ماسك القضيه للاستاذ اللي رافع قضيه زنا على مراته، وبيقول او الفيديو اللي اتسلم للنيابه في زوجته مع احد المسؤولين الكبار في اتحاد الكره.